أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد الأحداث الأخيرة خصوصا لما أصبحت الجحافل الكركرية التي أفسدت البلاد والعباد تغزو البلاد أخرى وتحاول نشر بدعها، لم يعد ممكن بأن نصمت على هذا، وارتأينا أن نتطرق اليوم لأركان الصوفية. ومن قبل ناخذ واحد النبذة تاريخية نتاع الزوايا والطرق الصوفية. كلكم تنظن درستوها في التاريخ. الزوايا كانت لعبت واحد دور مهم في نشر الإسلام وكذا في المغرب، وكان الهدف ديالها واحد، هو تدريس. كانوا الناس تيمشيو للزاوية يتعلموا القرآن وتعلموا اللغة وتعلموا، ماشي شي حاجة أخرى. ماشي تيمشيو باش يوليو عندهم خروقات ويوليو كما يدعي بعض الناس الذين ضلوا فأضلوا أنه تطوى لهم الزمان والمكان وتيشهدوا الأنوار. داك الشيء ما أنزل الله به من سلطان. وهذيك بدع، وهذيك هي حتى أصبح بعضهم وخصوصا الزاوية الكركرية التي أصحابها يلبسون ذاك الثياب المزركشة. هذه نشرح لكم شنو معنات بعد ذاك الألوان. ولكن من قبل نشوفوا، هما يدعون أن مؤسس الطريقة الكركرية راه ماشي هو، والعياذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تيقولوا هو ما فوق، مشاو فوق الرسول صلى الله عليه وسلم، وقال لك جبريل عليه السلام، مشاو الملائكة. وهذا الشيء خبرنا به، هذا الشيء ماشي جديد. أن الناس تدعوا أن الملائكة هم اللي الطريقة الفلانية والفلانية. راه كاين الديانة الزيدية، كل شيء تعرفها. بأنهم يدعون أنهم يعبدون الملك طاووس، ويتمثل لهم طاووس في الخلوان تاعهم وداك الشيء. وهذاك في الحقيقة العلماء المسلمين كلهم تعرفوا أن هذاك الشيطان. هما مساكن هذوك الناس تعبدوا الشيطان جهارا، نهارا جهارا. المهم الله سبحانه وتعالى شنو تيقول لنا في القرآن على هذه القضية نتاع الملائكة؟ ويوم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنين. ويقول في آية أخرى إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. كل من يدعي أنه يعبد الملائكة يعبد الجن. هذا في القرآن مكتوب، ماشي ذاك القضية. ما تجيوش تزايدوا علينا. احنا أسسنا جبريل وهو اللي قالنا عليه السلام. جبريل بريء منكم عليه السلام. جبريل ملك خلق ليعبد ربه، والملائكة يفعلون ما يؤمرون. ولهذا
إبليس كان يتعبد مع الملائكة، وإذ قلنا للملائكة اسجدوا فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. إبليس، هناك من يدعي خصوصا يعني الكنيسة الكاثوليكية، الديانة المسيحية، تيظنوا تيقول لك هو سي ان اركونج ديشي. اركونج يعني فوق لونج، يعني ملك كبير، ولايتي ديشي، وتيقولوا له لو بورتور دي لوميير. ولهذا هو فاش تيخرج، فاش تيبغي هذا تتبان واحد الضوء، واحد بحال الضوء، بحال النار. داكشي علاش لوسيفير، وهذيك هو المعنى تاع كلمة لوسيفير. إذن إبليس عصى لأنه ليس ملك. كو كان ملك، الملائكة خلقهم الله سبحانه وتعالى يفعلون ما يؤمرون، ما تيقولوش لا هكاك يعني خلقهم الله سبحانه وتعالى. ولهذا يعني هذوك اللي تيقول لك أن جبريل هو مؤسس الطريقة الكركارية، هذاك افتراء، وهذيك يعني كذب لعنة الله عليهم وعلى من يمولهم. المهم القضية نتاع الطرق الصوفية يمكن لي نلخصها لكم. كانت في الأول في الحقيقة مدارس روحية، تعليم القرآن وكذا، بداو تيحتفلوا بعض المرات بعيد المولد وكذا، فتيقراو البوردة، يعني ناس اللي كانوا يعني كانت النية نتاعهم صالحة، والمؤسسين نتاعهم كانوا ناس أتقياء، والتاريخ يشهد لهم بذلك. ولكن المشكل أنه لما أصبحوا يمثلون قوة سياسية ولعبوا دورا في تغيير الحكم في المغرب العربي كامل، ماشي غير في المغرب، اخترقهم الأنظمة وخصوصا الصهاينة دخلوا لهم هذوك اللي حساب الجعفر، وهذوك اللي تيقراو هذاك الشيء بالمقلوب، هذيك الطرق كلها تلمودية. خصكم تعرفوا هذيك الطرق، هذيك هي معنى الكابالا كانوا بداو يعني ناس اللي الشيطان تيضلهم لعنة الله عليه وتيبقاو تيقلبوا التراث، وداك الشيء اللي كانوا تيقراوه بالمقلوب، وداك الشيء اللي كانوا تيديروه بالتراث ولاو تيديروه بالقرآن. وهو الشيطان قرالو اللي بغيتي ما دمت يعني تتقلب كلام الله وعنده طريق منين غادي يديك ويضلك، تيمشي معاك ويمكن له يدير لك يعني كما تنقولوا يروندي لك دي بتي سيرفيس ويبهرك، وهو داكشي غير كيد الشيطان وداكشي. ولهذا يعني كل شيء داكشي يعني دخلوا مثلا واخترقوا الطرق الصوفية، ولا في التالي ولا غير هراء في هراء يعني، والبدع يعني باينة، ولاو الناس تيدخلوا السيوفة في عينيهم. هذوك اللي تيدخلوا السيوفة في عينيهم خصكم تعرفوا بأن في اليمن تيدخلوا الكمية في عيني في كرشهم، كلها هذيك تلبيس الشيطان. وإلا وقفتي إلا مشيتي
وشفتي داك ودخلتي وكان في مكان مغلق وقريتي له آية الكرسي بلغوات، يطيح هذاك اللي تيدخل داك الشي في عينيه ولا في كرشو ويصعق ويمكن يموت. ولهذا يعني المهم هذاك الشيء واحد الساحر اليمني دخل غير قال الله لا إله إلا، ما قراش آية الكرسي كاملة، غير الله لا إله إلا الله. يعني طاح هو وداوه للسبيطار وشحال هو في الكوما وداك الشيء، كان تيدخل داك الكمية داك نتاع عرفتو داك الخنجر اليماني اللي عريض، كان يحاول يدخلوه في كرشو. هذاك الطقس السحري تا هو الشياطين هما اللي تيبينوا الاخرين اللي تيشوفوه انه تيدخلوه، وراه ما تيدخلوا لا في كرشو لا والو، غير يخيل لهم من سحر الشيطان انه يعني عما ما كاين ما تيدخلوا لا في كرشو، حتى اللي غير تيسالي داك الطقس وداك الجدبه وداك الشيء تحيدو تتشوف كرشو ما فيها والو، عينيه ما دخل فيهم لا سيف لا والو، غير هذيك يعني واحد الحاله تتسمى بحال الجدبه، يمكننا نقولوا جدبه. كاينه الجدبه د اليمن وكاينه الجدبه نتاع سيدي علي بن كذا كذا شي ولا سيدي علي بن صالح. المهم عندنا راك عرفتوا الاولياء ولاو دابا في المغرب طاطا برطل، شي تياكل الناقه وشي تيقطع اللحم بضفارو، يعني الجاهليه وصافي، وتيشجع عن يعني الطاغيه تيعطيهم الهدايا ويصيفط فؤاد علي العمه، لان هذاك هو يعني ضمان بقائه، لانه هو البقاء نتاعو على الجهل. المهم نرجعوا باش نقول لكم كاينين جوج نتاع الطقوس في ذاك الطرق، والطرق غادي نقولها لكم بكلمة، هي أنه تعددت الطرق والضلال واحد، ماشي تعددت يعني الأسباب والموت واحد. الطرق يعني كاين بزاف نتاع الطرق، ولكن في الحقيقة كلها تترجع نفس الشيء، هي أن الشيطان تيلبس على ذاك الناس هذا. خصكم تعرفوا بأن رئيس الطريقة هذاك اللي تيجيبوه وتيحطوه وتيبقاو يجيو يشطحوا، تيبقاو يشطحوا حتى تيوصلوا لعنده ويبوسوا له يديه، هذاك راه ما تيصلي ما تيصوم، هذاك راه رفعت عليه الأحكام. نزيدها لكم، وتيمشي تيزعموا الناس ديالو، والناس اللي بايعوه بين قوسين تيزعموا انه تيمشي فوق الماء وتيصلي في مكة، يعني تيكون جالس مع الناس، وخصوصا الناس اللي يلاه باغين يلاه جابوهم بغاو يعني يلبسوهم باش يدخلوهم في ذاك الطرق، باغيين يضلوهم، وهذوك تيكونوا اون جينيرال ناس تيصلي وكذا، والنيه نتاعهم جايين مساكن يتعلموا شي حاجه زعما ولا هذا. تيقول فاش توصل مثلا العصر تينوض هو تيمشي يدخل البيت نتاعو، تيقولوا له فين مشى الشيخ، تيقول له مشى يصلي في مكه، لانه تيطوي الزمان والمكان. واخا ان في ذاك الوقت الا جيتي تاخذ البوصله وتاخذ داك الشيء غادي تلقى ماشي صلاه العصر في مكه، هو تيقول له مشى يصلي في مكه وغير تدوز الصلاه عاود تيرجع، لان ما تيصلي الشيطان يعني تيفرض عليه هذا الشيء في النهار الاول، تيقول له رفعت عليك الاحكام، ما غتبقى لا تصلي لا تصوم لا، يعني هذاك براسو تيولي من الاولياء الشيطان. كاينين تيقولوا الاولياء وهذوك اولياء الشيطان. المهم عندهم جوج تاع الطقوس، هذاك تينيسيي ناس اخرين، هذاك اللي تياكل فلوس عباد الله وجالس تيصيفط له السادس، تيصيفط له الهبه، تيصيفط له فؤاد علي الهمه بانفلوب عامره بالفلوس وداك الشيء، لانهم ما تيشجعوا داك الشيء. هذاك
هذاك تيستنطق القارين وتعلم عنده واحد تروا ولا كاتر اجون دو لا دي اس تي. شوفوا غير هذوك اللي مشاو للجزائر كلهم تيوزنوا، كلهم الطول نتاعهم 2 متر. سي ديجا جون د المخابرات المغربيه، راه ما كاين لا كركريه لا والو، هذوك راهم مخابرات ومشاو لتما، مشاو باش يخترقوا ذاك البلاد، لان هذوك ما عندهمش ذاك الفوضى وداك الشيء. مازال يعني الجزائري تياكل عنده يعني مازال شويه الكرامه نتاعو، يعني تيلقى باش هذا ما يضطر يبيع ولده ولا بنته، ما عندهمش الفساد اللي ولا يعني في المغرب. يعني مازال عندهم كرامه ولا محافظين على ذاك الفطره، والاسلام هو دين الفطره، وتيعرفوا غير المذهب الملكي. اما حنايا راه ما بقى والو، ما بقى والو في المغرب. ايوا المهم هذاك هذاك عندهم جوج نتاع هذاك تينيسي الناس اخرين على جوج طرق. كاين الخلوه وكاين وكاين هذا، وكاين كاين الخلوه وكاين الحضره. الخلوه هي انه تيدخل لواحد البيت ضيق في واحد الظروف غير انسانيه وتيعريوه، وتيبقى ياكل الاسودين، تمره في الغداء وتمره في الفطور وتمره في العشاء، وتيشرب غير الماء لمده 40 يوم. وتيستهزأ بكلام الله ويقرا القرآن بالمقلوب حتى تيخرج له الشيطان. وهذاك هو اللي تيسميه هما الانوار الالهيه، وهذيك راه ماشي انوار الهيه، هذاك راه لوسيفر تيخرج، ابليس. هذاك هو ابليس تيخرج باش تيقبط البيعه. راه فاش تيقول لهم شي تبايع الشيخ، راه ما بايعش، هذاك راه تيبايع الشيطان. تياخذ البيعه نتاعو وتيشري منه الروح نتاعو بهذا، وتيقول له راه دابا طويت لك الزمان والمكان وغادي تبقى تطلع في السماء وغتبدا تمشي فوق الماء، وهو غير بغى يصيفطو لجهنم اسفل سافلين. المهم هذه هي الخلوه يعني باختصار. الحضره هي يعني غادي نقول لكم واحد الآية باش تعرفوا شنو هي الحضارة. يعني راه جاي يعني كالذي يعني تيبقى يتخبطه الشيطان، يعني كالذي به مس من الشيطان. لأن ماشي هذيك هي. الله سبحانه وتعالى شنو قال لنا؟ اذكروا الله كما علمكم. كيف؟ راه صيفط لنا رسول، راه صيفط لنا الحبيب المصطفى اللي طلع للسماء وطلع لسدرة المنتهى وورانا كيفاش نذكروا الله. وخير الذكر يعني كاع اللي بغى يدير شي حاجه بلا ما يجدب، بلا ما يضرب راسو بالشواقر، بلا ما يدير، يقرا غير القران. قال لك خير يعني الذكر هو كلام الله، ولا يجلس مع شي ناس ويذكروا الحديث دابا الحمد لله مع الانترنت راه كاين صحيح البخاري وصحيح مسلم والاحاديث. الا بقيتي تتقرا يمكن دوز عمرك وانت غير تتقرا الاحاديث وكيفاش وهذا وتفسير القرآن. ها الطبري الحمد لله اللهم لك الحمد. يعني ما بقاش العلم مخبأ ولا شي واحد هذا هو اللي تيحتكره ولا موجود. ولكن المشكل انه ما بقاوش يخليو الناس يقراو حتى العربية الحروف. بحال مثلا في المغرب كيشنوا شنين حرب على اللغة العربية باش الناس تقطع الصلة
مع العلوم الدينية، ويوليو جهال يتبعوا الكركرية ومن غير والطرق الأخرى اللي غادي يصنعوا لهم، لأن كانت عندهم البوتشيشيات، دابا ولات الكركرية، ويعلم الله شنو غادي يصنع لنا السادس يعني في المستقبل. والمستشار ديالو أزولاي، وولد خالة المستشار أزلغوط. عرفتو أزلغوط اللي ما عمرو شاف الصورة نتاعو؟ غادي نعطيكم واحد لانديكاسيون. راه هو اللي فاش كانوا تيدخلوا تيغنيو هزوا التصويرة، جاو داك اليهود من إسرائيل وهزوا التصويرة نتاع وثن الماسونية وبقاو تيشطحوا وتيقولوا الله الله، زعما داك الأغنية د المسيرة. هذاك مول اللحية، هذاك اللحية الشيطان اللي كان تيدير لهم حركات بيديه، زعما سخنوا. هذاك هو أزلوط، هذاك راه جايبينه من ساكن في الصويرة. وكان تشوفوا واحد الفضيحة داير في عيالات لي مينيستر ولي جينيرو كاع، لا كريم تاع هذوك اللي تيسجدوا لمحمد السادس. هادو كلهم عيالاتهم تيمشيو لعند ازلوط باش يصوب لهم، وهذاك راه تيفسد في كل شيء. هذاك راه شيطان بكل معنى الكلمة. المهم، والقضية عاوتاني تتوفر له واحد الأرباح يعني مهولة. عنده إلي دوفوني بريسك ملياردير هذاك غير بالسحر. وفاش تتسمعوا فلا راه واحد الجامع ظهرات فيه شي مرأة تتوسخ القرآن وتدير فيه النجاسة وداك الشيء، راه في غالب الأحيان 99% هو اللي وراء داك الشيء. وفاش تخطف شي ولد من لا ماتيرنيتي ولا بنت شي رضيع، عرف هذاك راه ازلور، بغى يقدم قربان للشيطان. هذاك راه تيدفع ملايين باش يجيب داك الطفل المسكين مغربي وتيذبحوه في لو سولستيس، في الليله نتاع لو سولستيس، لو 21 ديسمبر 21 جوان. وتماك فين تيضربوا بالبوانيار القلب نتاعو، لان الشيطان باش يبقى يدير داك الطقوس نتاعو، الشيطان تيطلب منه داك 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 الساكريفيس ايمان. هذاك تيتسمى ساكريفيس ايمان. باش تعرفوا راه هادشي راه ماشي اللعب، وهادشي راه خطير. وراه هذاك الناس اللي تيمشيو عند الكركرية راه تيمشيو لواحد المجال خطير. انا تنعلمكم، ولان انا راه ما كنتش كنعرف هذا الشيء د السحر. انا راه النوبه الاولى بقيت تنبحث غير علاش على الماسونيه، وصبت بان الماسونيه شنو هي، انهم هما في الحقيقه سحرة، وتيامنوا بان تيظنوا، وهذا خطأ، بأن سيدنا سليمان اللي هو نبي رسول تيقولوا هو كان والعياذ بالله ساحر. ولكن هو في الحق ماشي كان ساحر، هو كان نبي، والله عطاه داك الملك وداك الشيء أن الشياطين تيخدموا، ولكن بأمر الله سبحانه وتعالى اللي قال لهم غادي تخدموا، اللي قال لكم ديروها وداك الشيء وهذا. وقبض داك السحر وداك الشيء اللي كان داك كتب السحر ودارها تحت العرش نتاعو ودفنها. وهما دابا تيقلبوا تيقولوا فاش مات سيدنا سليمان، الشياطين خرجوا قالوا تيوهموا الناس، وقالوا لهم راه كان حاكم هاد الشيء، هاد الملك ديالو، لان خصكم تشوفوا القصورات الدجاج والجيفان كانوا تتصنعوا له. يعني الشياطين شي تيغوص في البحر، شي تيطلع للسما. راه كان عنده واحد الملك لا يعني ما عمر شي واحد كان عنده في العالمين، وما عمر شي واحد غيكون عنده.
وكان عنده واحد القوة، وهذا يعني ما أعطاها له الله سبحانه وتعالى، ولكن هذاك دعا الله، قال له يعني بغيت ملك لا ينبغي لأحد من بعدي، أعطاه ذاك الشياطين تيخدموا عنده. و وهما فاش مات قال له راه كنشدكم غير بالسحر، ودابا الماسونية تكونات لأن تتبحث على داك السر اللي تيقولوا نتاع سليمان، وداك الشيء علاش راه هم باغيين يريبوا المسجد الأقصى، لأن تيظنوا بأن داك الشيء راه مخبأ تحت المسجد. يعني لأن أي بلاصة الشيطان تيلهمهم وتيقول لهم راه تما، تخيل يقدروا يجيو لك حتى الدار ويقولوا لك الدار نتاعك تحتها راه كاين هاد الشيء، ويبقاو يحفروا وتولي في مصائب، وداك الشيء راه مصيبه هذاك الشيء. وهما تيبحثوا في الحقيقه غير على السراب، لان ما كاين لا سحر لا والو، وسيدنا سليمان ما كانش ساحر، وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله سبحانه وتعالى برئوا، لأن السحر كفر، قال لك وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. الشياطين هم الجن، ولكن عاصي، هما اللي كفروا، ماشي سيدنا سليمان. هو ما عمره كان ساحر، هو كان رسول. وهذوك الماسون وداك الشيء محمد السادس وختوب وهم تيقلبوا على السراب، راه ما كاين لا ملك سليمان لا والو، راه كاين غير جهنم وبئس المصير. هذا الشيء خصهم يعرفوا هذه القضية. ودابا راه فات الفوت، لان راه قتلوا ارواح وداروا موبقات. دابا ما بقات لا توبه لا والو، اذا سي تروطار. دابا خصهم غير يتسناو حتى تيجي وقتهم وصافي، وينوضوا المسلمين يذبحوهم ان شاء الله. اذا كاين الحضره، قلنا شنو هي. وخصكم تعرفوا بان هاد الطرق الصوفيه بعض المرات تقول لك الحضره هي انهم تيجلسوا بحال واحد. عندنا واحد الطريقه في المغرب، سيدهم كدا الشرايبي ولا ما عرفتش داكشي، قال لك هذاك تيجلس في الدار نتاعو، وفي الوحده بين 12 والوحده تيجي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، تيجي الرسول صلى الله عليه وسلم ويجلس معاه ويبقى يتحدث معاه. وهو في الحقيقة تيجي شي واحد يجلس معاه، ولكن راه ماشي الرسول صلى الله عليه وسلم، راه مع الخالق نتاعو، وما تيهبطش باش يمشي يهضر مع الشرايبي. مات، والأموات ما تيرجعوش إلى يوم البعث وداك الشيء، ولكن هذاك الشيطان إبليس هو اللي تيجي يجلس معاه. وهذاك يعني ذاك القطب نتاع ذاك الطريقة والشرايبية ولا ما عرفت داك الشيء، قال لك حتى هو دبا ولا الشرايبي، المهم شي واحد من ذاك الأسامي اللي قريبة للملك والعلويين وداك الشيء، قال لك هذاك تيجي يقرا تيجي يجلس حداه هذا والعياذ بالله سيدنا محمد بعيد منهم وبعيد عليهم وبزاف عليهم، وهذاك الشيطان تيلبس لهم. وهذوك عبدة الشياطين، واخا يلبس الجلابة، واخا ما يولي رئيس طريقة، تيبقى تعبد الشيطان وصافي. والله سبحانه وتعالى خبرنا بداك الشيء، وما غاديش يجيو يدوخوا علينا. المهم نرجعوا باش نشرح لكم هذوك الالوان تاع الكركريه. هذاك اللون القرعي، حنا تنقولوا له بالدارجه القرعي، يعني داك كيفاش نقول لكم اللون يعني تيكون ماشي حمار وماشي قرعي، يعني بحال داك القرعه. يعني هذاك تيمثل واحد من ملوك الجن اللي تيتسمى حمو
في يعني في الموروث، يعني انت المغرب والمولود الافريقي، كل لون انت انت واحد من ملوك الجن، لان يعني هذا لا بوبولاسيون تاع الجن فيها مماليك، فيها ممالك، والملوك تاعهم هما اللي كاين حمو، كاين بزاف الاسماء انا ما تنعرفهمش يعني شخصيا، ولكن خصكم تعرفوا هذوك. وبعض المره هذاك تيجيه مس من الشيطان وتيتعوج ويطيح ويبقى هذا، تيديروا عليه واحد ليزار من ذاك اللون عاد تيرجع وتيولي نورمال. هذه كاينه بزاف في الافارقه السود. وتتعرفوا بان حتى كان واحد المغني امريكي يعني معروف، كان تيطيح وتيتعوج ويطيح سور لا سين وهو تيغني. فاش تيوصل لذاك الحاله اللي تتسمى لا ترونس، ولا ما نسميه حنايا الجدبه، تيطيح ويتعوج وتيشدوه ما يعرف في الموروث المغربي وفي الثقافة المغربية بالرياح، وتيديروا عليه واحد السلهام ديالو كحل، وعاد تينوض وتيولي نورمال وتيبقى يكمل يغني. وهذيك الالوان راه كل لون تي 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 il correspond الملك من ملوك الجن. وقناوة يعني هو فيستيفال قناوة، يعني تيخلدوا ملوك الجن وتيرقصوا يعني في يعني لملوك الجن. اذا وكاين ناس اللي الا ما داروش الليله قناوه ما تيكونوش على خاطرهم، تيكونوا فيهم ملك من ملوك الجن، خصوصا هذوك الشوافات وداك الناس اللي تيكونوا يعني على اتصال وتيزعموا انهم تعرفوا الغيب، هما في الحقيقه ما تعرفوش الغيب، ولكن غير قارين، يعني عندهم اتصال بالقارين تاع البشر. يمكن تدخل عنده لدارو وهو ما عمرو شافك وما تيعرفكش، ويقول لك فلان ويعيط لك بسميتك. الا عيط لك بسميتك عرف بان القارين سو هو اللي خبروا بالاسم تاعك، وعرف بانه ساحر. وانا عرفت هذا الشيء لان جابوا لي واحد لهنا، جابوه لي لهنا وجابوه من مونريال. هو كان اتصال مع دي رابان، وجابوه لي في العيد الكبير وانا غادي نخلد يعني الذكرى العيد الكبير، وجات يمد لي يدو هو ساحر. وحتى ركبت ولادي وذبحت انا، ولكن ذبحت لله ما ذبحتش للجن. وانا خارج ركبت في الطوموبيل في الفان تاعي وهزيت ولادي، كانوا ولادي مازالين صغار، وغادي وصقت وهو في الطريق تلقى هذاك الساحر ذبح واحد الحولي كحل في اتجاه السيارة نتاعي. واقسم بالله انا تنقولها لكم، انا هادشي عشتو شخصيا. الطوموبيل ديالي مالت واحد الميله وهو ما قاصنيش من البعيد، بحال الا شي ريح ولا شي قوه خرجت من ذاك الكبش ودفعاتنا بحال كنا غادي نطيحوا في الفوسي. وهو دار لنا داك الشيء باش زعما نديرو كسيده ونمشي انا والولاد نتاعي، لان انا والعيد الكبير وغادي داي ولادي كلهم وكانوا بغاو يقتلونا. وهذا جا من مونريال ومصيفطينه رهبان يهود ودابح علينا كبش كحل. ونهار العيد تيديروا السحر من تما عرفت. وهذا اللي جابوا لي خصكم تعرفوا، جابوا لي واحد الراجل سميتو الدمناتي عبد اللطيف، راه هنا في كندا وراه كان خدام في ستاتيستيك كندا، ولكن خوه في لا دي اس تي في المغرب، وعائله قريبه من المخابرات ومن القصر، هو اللي سيدني في ذاك المصيده وداني باش
لقى هذاك الساحر باش يدير لي هادشي شفتو بعيني، انا ما قالوا لي حد، وعشتو والله شاهد. انا تنقولها لكم في هذا التسجيل، والله شاهد على ما اقول. يا ربي إلا كذبت على هاد الناس ما نكملش هذا التسجيل، وديني لعندك عذبني. يا انا تنقولها لكم راه هادشي الواقع، راه كاين السحر، راه انا ما كنتش كنامن منه به. انا كنت درست الرياضيات ودرست العلم، وكنت يعني راسيونيل ليسبري كارتيزيان، ولكن راه كاين وراهم تيستعملوه، والنظام تيستعملوه بكثرة، وتي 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 يعني تيسيء بزاف لهذاك الشعب. ونتمنى على الله ينصرنا، ونتمنى على الله يجعل كيده في نحره. وإلى الملتقى إن شاء الله، نعاود نتبحروا شوية في هذا حتى نفضحوهم ونعريو الصحراء. واللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. والسلام عليكم ورحمة الله.